C, métaphore, grammaire. W, hypothèse. Sache que ça se cache et cache que ça ne se sache. Mes amis, bonjour. Je suis très heureux de vous retrouver encore une fois dans cette nouvelle vidéo. اليوم حبيت انني نكمل معكم شنو كنا بديناه في لي فيديو اللي دازو من قبل، وكنا شفنا يعني نموذج امتحان 2020 انك تحط لي دو تكست، واحد التكست كينسمي مثلا لا بوط ا ميرفاي والاخر كينسمي الانتيغون، يعني واحد مخود الانتيغون واحد لا بوط ا ميرفاي. وكنت قلت لكم الناس كتكون الورقه ديال الامتحان باش النهار الامتحان ما ندخلش تشدنيش الدهشه ولا الافكار ديالي تبعثر. يعني غادي بهذا الفيديو غادي تمشي انت منظم الافكار ديالك نهار الامتحان. عندي دو تكست، قلنا الاسئله ديال الامتحان كتقسم لجوج. الاول ايتيد دو تكست عليه 10 نقاط، الثاني 10 النقاط اللي كتخص لا برودكسيون اكريت هي 20 نقطه. دابا انا كنخدم معكم ايتيد دو تكست اللي عندها 10 النقاط، 10 الاسئله مهمين اللي نقدر نربحهم يعني غير بكيلكو زوتي اللي غادي يساعدوني، كيلكو تكنيك اللي غادي يساعدوني باش نربح النقيطات. كما شفتوا المره اللي دازت قلت لكم ان السؤال الاول اللي كنبداو به ديما نهار الامتحان وهو لا كونتكستواليزاسيون، هو هاد النقطه نتاع النص هي دو تكست. وهنايا غادي يبداو الاسئله. قلنا ان السؤال الاول عليه 10 نقاط ايتيد دو تكست، القسم الاول من الامتحان ايتيد دو تكست 10 نقاط، فيها ثلاثه العناصر. العنصر الاول هو كونتكستواليزاسيون. كونتكستواليزاسيون فيها جوج الاسئله، ايدونتيفيكاسيون دي باساج كنعرفوا بالنصوص اللي عندي تكست 1 تكست 2، كنكتب المعلومات اللي عندي راني كنت جاوبت عليه من المره اللي دازت. الان غادي نخصص هاد لا فيديو هادي لسيتياسيون دي باساج. شنو هي لا سيتياسيون دي باساج؟ لا سيتياسيون دي باساج فيها جوج انواع. النوع الاول هو انت كتفورميلي ان باراغراف، واحد الفقره انت كتفورميليها. شنو كدير فيها؟ كتحاول تموقع النص بارابور ا لوفر ممكن كينتمي الى اوفر، والاحداث الحدث اللي سبق النص، بحال مثلا هذا شابيتر 12 يعني لا فان دو لا بوط ا ميرفاي، يعني شنو الحدث البارز اللي سبقو وشي حدث كيلخص شنو عندي هنا. هذه هي لا سيتياسيون دي باساج. هذه ملي كيطلبوا منك انك انت دير باراغراف. مثلا النوع الاخر ديال سيتياسيون دي باساج هو ملي كتحط الاسئله، كيحطوا اسئله مباشره. هو هذا اللي غنخدم معكم الان وهو مهم جدا، هو اللي كنجبرو انا جد مناسب لكم نتوما. هو ملي كتطرح الاسئله غادي نبدا الاسئله ها هي، نقرا عليكم الاسئله ونقرا عليكم حتى الاجابات. يعني هنا لو ديرنيي شابيتر، ها هو لو ديرنيي شابيتر دو لا بوط ا ميرفاي. وعندي هنايا التكست الثاني لو فاس ا فاس يعني d'Antigone, le dialogue entre Antigone et sa sœur Ismène. Après, bien sûr, le dialogue entre la nourrice et Antigone. واخا نقرا الاسئله. السؤال الثاني pour situer le passage répondez aux questions suivantes. ها هو عليه نقطه، جميع الاسئله عليها نقطه. اذا هنا عندي لا سيتياسيون دي باساج فيها واحد 4 الاسئله خفاف. شنو هو السؤال الاول؟ قال لك pour quelle occasion les voisines de Sidi Mohamed sont heureuses. يعني الا مشينا للشابيتر 12 كنلقاو بان لي فوازين دو سيدي محمد كانوا فرحانين. علاش كانوا فرحانين؟ الحدث اللي خلاهم يكونوا فرحانين هو لو روتور دو معلم عبد السلام دي ترافاي كوم مواسونور aux environs de Fès. هذه الاجابه السؤال الاول. السؤال الثاني سي كي لالا سلامه. لالا سلامه bien sûr on connaît tous cette histoire de Lala Salama. C'est une marieuse professionnelle. Elle a la voix d'un homme. Voilà, ها الجواب ديالي، ها التعريف بسيط ديال لالا سلامه. وكندوز السؤال الاخر. دابا هادو جوج اسئله كيخصوا لا سيتياسيون دي باساج ديال تكست 1 la boîte à merveille. Maintenant غادي ننتقلوا لا سيتياسيون دي باساج تكست 2. Quel rapport familial qui unit Ismène avec Antigone؟ شنو هو الرابط العائلي ما بيناتهم؟ Bien sûr, Antigone
c'est la sœur d'Isman. Quel rapport familial qui unit Isman avec Antigone et Oedipe? الإجابة اللي عندي هنايا Isman c'est la sœur d'Antigone باينة et la fille d'Oedipe. صافي. وغادي ندوز للسؤال الاخير. انتيغون دي فوا يعني في هاد الاخر هنايا الحدث اللي كيسبق انتيغون dévoile un projet, le projet à sa sœur. Quel projet? نقرا السؤال. Antigone dévoile son projet à sa sœur. Dites lequel. Alors Antigone dévoile le projet d'enterrement du cadavre de son frère Polynice. Voilà وكنسالي لا سيتوياسيون دي باساج. يعني كتركز مزيان كتجاوب مزيان. انا غادي نصور لكم الاجابات ونصور لكم هذه دابا انت كنعتبرها انا ورقه الامتحان. هاني جاوبت على السؤال الاول كيف كنت درت انا المره اللي دازت دابا غير كملت عليها غادي نكمل فيها الاسئله حتى نسالي. étude du texte A contextualisation. هاني بديت بالطابلو ياك. B situation دي باساج. هاني سيتويت لو باساج يعني كنظم يعني جاوبت مزيان في الطابلو كناخذ 1 بوين. جاوبت مزيان على لا سيتوياسيون دي باساج كناخذ 1 بوين. 1 بوين هي 2 بوين. il reste 8 بوين. غدا ان شاء الله في لا فيديو الجايه انا غادي نخدم معكم لاناليز دي تكست تحليل النص اللي فيه اسئله الفهم واللي فيه اسئله نتاع لا لونغ. ما تغطيوش لا فيديو الجايه كونوا حاضرين وهذا الشيء مهم لكم وغادي كيوجهكم باش نهار الامتحان كتدخل وانت مرتاح. وما تنساوش اصدقائي ديروا ابوني لاشين ديالي ديروا واحد لايك وتخليو شي كومونتير زوين وسبارطاجيو هذا الفيديو مع كاع صحابكم اللي كتعرفوهم واللي كتشوفوا عندهم يعني يلا كيجتهدوا في الفرنسي شويه باش تعاونوا مع هذا الفيديو هذه ولي فيديو اللي دازوا من قبل يجاوبوا مزيان في الامتحان. ولكم التوفيق جميعا. Métaphore, grammaire, W, sache que ça se cache